بدعوة من جمعية تيرو للفنون وجمعية تراث بيروت، نظمت وقفة تضامنية مع مدن صور وبعلبك والنبطية التي تتعرض لعدوان إسرائيلي متواصل يستهدف أهلها وتراثها الذي يعود تاريخه إلى آلاف السنين، وبعض هذه المدن مدرج على لائحة التراث العالمي. صور هذه المدينة العظيمة، سابع أقدم مدينة بالتاريخ، مدينة الشمس، بعلبك، النبطية، هودي المدن عصية على المحتل. إذا راح هذا التاريخ ما حنقدر نرجعه بسهولة، ولا حنقدر نرجع نرمم اللي تهدم. الحفاظ عليه مسؤولية مشتركة وطنية وعالمية. تلقي صور الجميلة عليهم نظرة أخيرة وتودعهم النبطية ونزفهم في البقاع، ونقيم العرس في بعلبك. هيدي المدن بتحسها مسحورة، عنا جمال وعنا حضارة وعنا تاريخ. كل ما بيوقع حجر انت وبعيد بتحس حالك فقدت جزء منك. انت في ذكريات عمرتها. مدينة الشمس بعلبك صورة الجمال وصورة البشاعة اللي بتخصهم حد بعضهم. من بنت جبال على صور فيها عيش مشترك حقيقي. بنت جبال بوابة التحرير، بيي كان مقاوم على اغتلال بنت جبال، فأنا تعلمت على فلسطين من قبل ما أشوفها لما كنت صغيرة. أنت وخلقت وما كان في لك ضيعة، كبرت وصار عندي ضيعة، صار عندي مدينة بنت جبال. صرت أنا وطالع أمرق على من الحوش على أنا على صديقين وحاريس، بتوصل على تبنين وبتطلع على بتفوت على صف الهوا. انت وفايت على بنت جبال قبل ما تفوت، انت ونازل فيش صف اشجار هيك، انت وفايت بتقول لك يا اهلا وسهلا. لو كانت كل حجار الناس رح ترجع تحط خيمه، هالقد الناس بتحب ارضها. بنرجع نوبنا بيروت، شعب واحد ما بيموت، شعب واحد ما بيموت.